بكم. نتوما دائما على قناه ناديه التلمساني. من بعد ما شجعوني الناس على الوجبه اللي كنت درت لكم اخر مره، اللي كانت هي الوجبه ديال لاريغو بالبطاطا والزيتون، اللي كانت هي اكله صحيه للناس اللي فيجيتاريان ما تيبغيوش اللحم، سورتو مع هاد لا بيريود ديال العيد الكبير وكلشي. دايوغ اللي باغي يتفرج فيها مره اخرى يمشي للقناه ديال ناديه التلمساني باش يشوف الوجبه من الاول حتى الاخر. دونك اليوم انا جو فو بروبوز نديروا واحد الاكله ديال الحوت بالكروفيت اللي هي صحيه جدا. وكيما ما نساوش ليدي هي انا نديروا واحد الاكله سريعه ديال التحضير. نمشيو للمكونات. الوغ اليوم دونك الحوت انا اختاريت جوج انواع ديال الحوت، لو بار والطون. اي واحد ممكن تستعملوا اي حوت بغيتوه. اختاريت اوسي شويه ديال لي كروفات نديروهم من الفوق، ديروا الكميه اللي عجباتكم. شويه ديال الفلفله للتزواق من الفوق، شويه ديال الحامض، قبطه ديال القزبور محكوك. بالنسبه للتوابل عندنا معلقه كبيره ديال التحميره، معلقه كبيره ديال الكمون. البزار انا درت معلقه صغيره، نص معلقه صغيره. انا تنبغي يكون لو غو ان بتي بو رولفي، ممكن ديروه ممكن ما ديروش البزار. والملح على حسب الذوق. ما نساوش الثومه باغاي، دونك درت 4 ديال الروسه ديال الثومه، وشويه الهريسه على حسب الناس اللي تيبغيو الهريسه، اللي تيبغيو الحار ولا اللي ما تيبغيوش. حامضه كبيره معسره وشويه ديال الزيت. ودابا نبداو على بركه الله. دونك هنايا حطينا 4 ديال المطيشات كبار محكوكين. غنديروا ديك القبطه ديال القزبر اللي قربنا، نديروا 4 ريوسه ديال الثومه. اللي بغى يدير الهريسه يديرها. نديروا جميع التوابل اللي قلناهم، معلقه كبيره ديال التحميره، معلقه كبيره ديال الكمون، الملح على حسب الذوق، وشويه ديال الابزار اللي بغى ان تي غو ان بو بلو رولي. انا كما قلت لكم غنخلط كلشي هنايا باش ما نكثروش علينا الماعن دونك غنخلط شويه بيديا. وغنبدا هاد كاع التوابل هادو خصهم يدخلوا في الحوت. فوالا ناخذ هذاك الحوت ديال الطون، دونك باغاي ندخلوا فيه شرموله. ما نساوش ان ليدي هي اننا ناكلوا اكله صحيه وتكون سريعه التحضير، ما نتعذبوش نبقاو ساعه وحنا تنحضروا فيها. دونك من بعد ما شرملناه نفس الطاجين حنا تنخلطوا بيدينا. دونك غنزيدوا هذيك نص كاس ديال الزيت نزيدوه الفوق. فوالا نحركو. فوالا حطوا هذاك الحوت ديالنا ديجا شرملناه. نتوما ممكن ديروا اي حوت عندكم اللي عجبكم. حنا درنا اليوم لو بار ودرنا الطون. ديروا الكميه اللي عجباتكم على حسب لا طاي ديال الطاجين اللي عندكم. فوالا الو من بعد غنبداو نحطوا هاد الفلفله فوق منه للتزيين. كنديروا الفلفله الحمراء، الفلفله الصفراء على حسب التزيين ديالكم. انا تعجبني الفلفله الخضراء باسكو الغو ديالها تيكون بلو برونونسي، الا كل الحمراء تكون بلو دوس. فوالا محتاجينش نديروا هادشي كامل. ونزيدوا عاوتاني شويه طريفات ديال لو سيترون باش يزيدونا واحد شويه الموينات. فوالا على حسب اللي بغا يزيدهم ولا ما بغاش يزيدهم. فوالا واخر حاجه نحطوا واحد شويه ديال الكروفيت على حسب الكميه اللي بغيتو ديروا، شويه
ولا بزاف. واخر حاجه تتكون نزيدوها هي داك العصير، نزيدوه في لاصوص من الفوق ونديروه نشعلوا عليه فوق من العافيه واحد 30 دقيقه، ومن بعد نشوفوا الريزولطا. الوغ من بعد ما خليته 25 دقيقه يطيب على نار مهيله جدا، نسيت ما قلتش لكم اننا ما تنديروش فيه الماء، غير هذيك المطيشه اللي درنا في الاول اللي كنا حكيناها هي تعطي الماء وكل شيء. دونك يسوفي جوست شدوا ديك المريقه من الفوق وتنسقيو بها بشويه بشويه وهي كافيه، وسورتو ما تنساوش على نار فريمون مهيله جدا. دونك غنخليوه واحد 5 دقائق عاوتاني يطيب باش يتخرج منه هذيك الزيت ديالو، ونوريكم الشكل النهائي. فوالا البنات، ها الريزولطا فينال ديال طاجين الحوت ديالنا. نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، نتمنى تبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم بالصحه والعافيه. وما تنساوش عندنا واحد الفيديو اخر اللي غنديرو من بعد ديال واحد لا روسيت ديال الكاتو شوكولا، سي ان مويلو شوكولا اللي حتى هو اللي هي لا روسيت ديالو سهله التحضير وسريعه جدا، ما تحتاجش كاع نديرو الباتور.